الو. الو. Hi. اهلين، كيفك؟ كيفك انت؟ اشتقت لك. ايوه انا كمان. شو وينك يا زلمة؟ لك جمعه ما حكيتني. كنت شوي مشغول واجاني ناس من السفر وهيك، انعجقت فرد عجقه يعني. انا قلت انه في شيء مش طبيعي لانه ما عم حكيتني. ما لا يعني انشغلت وهيك، عرفتي؟ ما في شيء ثاني. انت كيفك؟ طمنيني. انا كثير منيحة، اشتقت لك كثير. كان بدي احكيك بس قلت ما بدي ازعجك، انه لو فاضي كنت اكيد انت دقيت لي. هاي منيحة مني. خبريني شو الاخبار؟ شو عم تعملي؟ وينك؟ ماشي، قاعدة بالبيت. عبالك نشوف بعض؟ اكيد اكيد عبالي اشوفك، ما عم بقول لك اشتقت لك. هلا اشتقتي لي وعبالك تشوفيني ولا انه هيك يعني؟ كيف يعني؟ انه لا، انه بدك تسمع اسمع انه اكيد اشتقت لك وجاي عبالي اشوفك، عم بقول لك الي جمعه مستفقده صراحة. ايه طب عندك شيء عشية؟ لا ما عندي شيء بعتقد. عندك شيء ومستعدة تتركيه يعني، ولا انه ما عندي شيء وانه okay ولا كيف؟ انه اذا عندي شيء بلغيه يعني كرمال شوفتك. هذا بدي اسمعه. طيب لكن خلينا نشوف بعض عشية، اذا بدك هيك شو؟ تعالي عندي عشية الساعة 2:30 على البيت، ما في حدا. اكيد انت انه ما في حدا؟ ايه ولا؟ هلا ما اجي لعندك لاقي فلان وعلتين. لا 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 لا، ما عم بقول لك، عم بقول لك ما في حدا، خلص انت تعي وما تعتلي هم. طيب انا لكان 8:30 رح كون عندك. Okay، لكن à ce soir. Love ya. Me too. عم شو بي هيدا؟ معقول ما عم يسمع التليفون؟ التليفون أنا شو ضايعة أنا؟ عم يسمع الباب بس لتليفون. قلت من على القليل يكون ناطر. ألو. ألو. شو ما عم تسمع الباب؟ عم دق على الباب، وينك؟ أي باب؟ باب بيتك. أنا ماني بالبيت. لوين أنت؟ أنا بجونية. وليش شو عم تعمل بجونة؟ ما قلت لي تعي 8:30 ما في حدا. حدا فتح لي؟ لا ما حدا فتح لي. يعني ما في حدا. ما في حدا؟ بنتسرك تاتا شو جايبني بس مطرقني مشوار على الفاضي؟ ايه مزبوط، ما قلت لك تعي ما في حدا. ولقطيعة اللي تقطعك من بين الشباب بنتسرك تاتا ما بقى تقول لي. نعم؟ ليه اخلاقها هيك هاي؟ شو عصبي؟ قلت لها تعي لعندي 2:30 على البيت ما في حدا، اجت دقت على البيت ما في حدا، عم تعصبي. بعرفها هي سماوية، أنا شو بدك فيها؟ هون كيف صايرين أخلاقها يا شيخ. مع مين؟ وين صارت السيجارة يا بو؟